أجل مرحبا يسون تقلتاقي غادي نسفهم أمي كدنا ولا دميسيون à l'université Trois-Rivières pour le niveau de maîtrise. Donc comme toujours cliquez داكيا admission en ligne période personne extérieure. Donc داكيا نختار trimestre نختار l'hiver 2018. دونك سير هذاك فرجت قبل الفيديو ديال البكالوريا وموا تساوي نيدي ابري باش كنتفرج مثاقيني ميتريس باسكو داك دوك كان عدا ديريكت. دونك سير لقى تفرج لا فيديو نيا يمكن تقول على دميسيون بكالوريا باسكو داكيني رابيد شويه باسكو خاطر لي زيتاب نيا بريس كيف دونك داك جيني جامي فريكونتي لي كيتيير كاين لي سيكل دي زيتود جيستيون دو بروغرام كو فو ديزيري انتربرودر. دونك داك نخدم دوزيام سيكل ميتريز غنختار باغ اكزومبل نروح نوريكو الانجينيريا تزال شوف غتخدمو سوا اون سيرتيفيكا دو اس اس سوا ميتريز. سوبوز باغ اكزومبل بغات تخدم ميتريز اون جيني الكتريك باغ اكزومبل. دونك كتختار هذاك الطون كومبلي كليك هذاك قناي كاع تيداويا. دونك كليك سويفون. دونك صوب ابري صوب هذاك سير هنا كنديكيفو sur quelle base vous présentez votre dossier pour l'admission au programme maîtrise en génie électrique. Donc des études faites en dehors du Québec équivalente au diplôme universitaire canadien exigé. Donc on clique la section suivante. Comme toujours. Donc c'est facile. Donc le nom de famille légal. Donc c'est David. Toujours قراو ديال لقاتو غير مالا فيديو اللي تخدمها كيما كان بكالوريا باش كنيا تفهم رابيده. داكاس نخدم باغ اكزومبل ميلود نون داك الاساس نسميها فهيم. عدد النيسونس نخدم 0101 1991 عدد النيسونس. داكا نخدم ماسكولا لونغ ماتيرنيل سي لو فرونسيا داكا دا لونغ دوزاج 5 دعان فرونسيا. الدرس الكترونيك نخدم فارس ريتيسيون نعطينا كان جيميل toujours c'est la même chose. Nom de famille de votre père. Donc toujours c'est Miloud. Ça se met par exemple Mourad. Le nom de père. Nom de famille. Ça se met par exemple ça se met Messia. Prénom de la mère. Ça se met Noria. Statut Canada. Donc il y a un visa étudiant. Ville de naissance donc كانت لولو مازال كبونا زعما كاش تخدم. ديك سي فيزيت كنديه دونك خضايا. دونك vous n'êtes pas citoyen canadien, indiquez votre citoyenneté. Donc قلنا لكم Algérie. Le pays où vous êtes né كنا قلنا هذا كذا Algérie. نصوب داك الشيء نروح في هذاك نختار اوتر بي باش كنسيزي لادريس نتاع لنا pour le point guinéen détenez-vous un certificat de sélection du Québec toujours لقيت سكوشيم نو. دونك هذا قلت الناس نخدم كيف فهمتي قلت عندنا كارتيه سو نطرا كاكاكي هاك بوم قلت درنا الجيريا. دونك تا قلت راه تكتب لادريس نداكلاك باين لك في لادريس نداكلاك وتقامر هذاك يتشور نشونغي وغال درنو داكيني كس داكي داكي apparemment c'est facile داكي واذا كقلنا غير توشي غير توشي ثاني شغل نيميرو داسيورونس سوسيال هكا الا كنت كاتب كود بيرمانون دو مينيستير هكا وكيثرهم وتوشي ثاني وكا اوتر برينون اوتر nom de famille
وكيا تشوف تاع كويا سمحت لي كان فيه دو ميساج هكا دونك نكليكي داكي سيكسيون سويفونت دونك ثاني داكا غنخدم لي ديبلوم داك لنا الا قد متفاهم يا اخي نهضر ياك لا فيديو ني عندنا كن بكالوريا بالليا ميتريز باش كنس دوموندير ميتريز الا قد تصاوب ماستر بس هاد ماستر قاش دوموندير ميتريز ما ساعد ليسونس قاش دوموندير بكالوريا ماشي ما ساعد ميتريز قاش دوموندير بكالوريا الا ختا كان متفاهم سكس الا باغ اكزومبل مي ديبلوم يساعد داك لنا داكي سي بكالوريا هكا نو باغ اكزومبل نون دو بروغرام دونك سيونس expérimental donc baccalauréat en sciences expérimentales donc داك سنخدم ليسيا ذبيح شريف كيف سنخدم داك الجيريا داك هي étude hors Québec donc من كشما باغ اكزومبل كشما en 2005 09 من مي فوكا en 2008 فوكا en 2008 06 en juin une méthode Guertid en 2008 07 le bac agia donc داك سنعاد داك obtenu نصوب داك سير نخدم داك باغ اكزومبل ليسونس باغ اكزومبل داك شويه ندوموند داك كان وقيلا جيني الكتريكي ندوموندي وين معليش دونك سير نخدم ليسونس باغ اكزومبل جيني الكتريك نقص نخدم يونيفرسيتي داكي ثورا على حسب اسم الدبلوم داك لك ها كي نكتب كتابك الدبلوم داك كتكتب داكينيا ورياليتي كي ثورا اسمي تقدر ليسونس الدبلوم داك اسمه انفورماتيك جينيرال ميكتي غتسيزيد كي نكتب كتاب الدبلوم داك دو ليسونس داك ثورا داك كيف ايتود اور كيبيك دونك يونيفرسيتي دو بيجايا بي سي l'Algérie donc chemin en 2008 09 donc la fin de la licence donc c'est 2011 0 راه على حسب ما تدب لي هذا شوف داك الشيء كزرن الحوايج كاينه خاص نخدم اوبتوني الدبلوم داك لا واش فيها واقيلا في كانيتيد اون اكتوبر نعم 10 سبتمبر اكتوبر سبتمبر 2011 دونك داكي سي اوبتوني دام دونك داكي سي راه ميل باغ اكزومبل تعوض سي لاني دونك خم حسابي قبل 100 غير من 100 اما باكا كدا قد تخم حسابي قبل 100 كشمض الريليسيون من 100 اتفاض هكا كاع دونك واكي قبل من 100 كوماسي غلا ليسونس داكلاو من 100 يفوكا انا ولا روايط باغ اكزومبل سي الدبلوم دو ماستر دونك داكي ماستر باغ اكزومبل نسمي دان جيني électrique option par exemple automatisme par exemple كان commande نظرا كيفاش تخدم toujours université de Béjaïa donc études hors Québec donc le pays c'est l'Algérie par exemple تاكينين اصلي نعاود غواسي سكواس داكا on suppose par exemple تاكين commencer 2011 09 par exemple on suppose بلي عاود غاسي لانيا عاود غاسي لانيا ماستر 1 par exemple تلقى 3 سنين دونك فوكا 2014 امل كاينون كينيا فوكا 06 2014 après 2014 نيا من ميت كاع ديبلوم كاع باغ اكزومبل سبتمبر يتفكر الدبلوم كاع دونك داك اسمها اوبتوني اسكو كوختيت دونك سي بون هكا قال لك كي شويه راه غدونا بيان اوكيا كاين لا سيكسيون سويفونت باقي لا سيكسيون سويفونت اكينيا ورا داكي باسكو خاطر تخمم ديال تاع دو ريكومونداسيون ثورا
tu vas choisir 3 enseignants où il est la lettre de recommandation. Donc tu réfléchis avant apparemment les inscriptions d'agleg قبل l'université tu as des enseignants d'agleg parce que très rapport un rapport confidentiel UQTR واقع يا ثلاث وقت تيليشارج مزوالو هكا كذاك أثي تيليشارج après rapport confidentiel واقع التعويض les enseignants trois enseignants أخي دعمر bon c'est à remplir par le candidat. C'est le nom de famille à la naissance, c'est le nom de famille d'Agleg, prénom, date de naissance d'Agleg. إذا كانت كل شيء كان ميتريز وكتبوا له دقيقة خملت كود بيرمانون أو نيميرو دي ريفيرونس دقيقة أبري وقلت يا دينا وقلت ميرا رقية عمر وقوكسر ما استوي ذا لونسينيون باسكو خاطر كشتر ما جوست دار نيميرو دو ريفيرونس هكا باسكو نيميرو دو ريفيرونس هكا ديس ابري لانسكريبسيون اون فوا تخمط لانسكريبسيون راك تشكع نيميرو دو ريفيرونس شغل كان يلا فيديو ما تفرجت لا فيديو نيا لي زانسكريبسيون بور باكالوريا تفهمت شي نيميرو دو ريفيرونس هكا دونك داكا تخمط نيميرو دو ريفيرونس دونك تكون شي ميتريز تخمط نيميرو دو ريفيرونس ثورا بور ناستو موسي دار نيميرو دو ريفيرونس داك كتبوا له داكا donc à remplir par le répondant. داكا يكتب اسميس داكا غادي يرنو نون وين ثنا هذيك داكا نون فامي داكلاس داكا يرنو اسميس داكا انستيتيسيون هذا خم يونيفرسيتي دو بيجايا انا يونيفرسيتي اكس غارايا كنيا لا فونكسيون توجور كتبت انسينيون فيرغول شيرشور ادريس دو l'institution شو l'adresse de l'université. Le répondant reconnaît le candidat en tant que directeur de programme ou de recherche, responsable du département, professeur, employeur, soit encadré. Responsable du département, mais le chef du département, non, tout professeur, généralement professeur. Donc, il dit que c'est stylo, hein? ولاش داك ماشي ديسيزيون سوبيسيال سو ستيلو مكتوب كتاب كلشي داك. Après, le candidat était alors généralement étudiant. Le répondant connaît le candidat depuis par exemple à partir de 2011 2017 6 ans et 6 mois généralement là كيدخل كان بيان اذا كان يكتب un petit paragraphe sur stylo يكتب un petit paragraphe كيدير كارطه كينيا لا تاع ريكومونداسيون يدخل لا دات داكيا يقدر ماكسي دي سنيه ويدخل من الكاشي للديبارتمون ذا الكاشي للديبارتمون نحوايج 3 زونسينيون الاثنين يدخل من لي رابور كونفيدونسيال قلت لك يكتب. J'espère bien faire même de l'étape à guerre. Donc, je te rends une fois que tu as gagné. Normalement, préparer les élèves qui ont téléchargé, tu as un rapport confidentiel UQTR, tu as téléchargé dans l'université avec des chiffres. Après, كتبت كان كتبت روح واحد 5 لي زونسيني وانا هذا شو المهم كان تختار 3 كيعجبني اي فوا خمتي داين كيقول لي نيميرو دو ريفيرونس كاع نيميرو دو ريفيرونس كاع ابري اتزرب عندك كتيدي نوات تكتب ابري داكينا دونك تورا اتخمض نو اي برينو لي زونسينيوني برينو اي نو دونك داك اسمي مجيد اسمي مجيد مرتوق إذا قارن ما نكزيستير ما هذاش مجيد مرتوق ابري مراد محرز إجاس نخم إسلام سليماني
Demande de recherche. Avez-vous demandé à un professeur de diriger votre mémoire thèse? خمس كان نوم يخذك شغل داك. Cliquez sur la section suivante. Toujours un cocher ثاني. On va poursuivre ma demande d'admission. Donc ترى يديو ميساج على داخل بوات جيميل داك. أثاث وقع كليكيا ذاكينيا تكليكا البوطونيا بور ترانسميتر لا دوموند ابرا تكليكات في البوطون هاكيا ثاث وقع نيميرو دي ريفيرونس نيا اتوارد تكتب داكيا numéro de référence de votre demande. دابا كاع تكتبوا داكيا وسي ساراك تكتبوا الكونتيني داكيا داخل كوينا لونيفرسيتي كليكات البوطون هاكيا برا داوديك ديكشم ان اوتر ميساج هذا هو كوساو كونفيرماسيون دو ريسيبسيون دونك باش كنا تكتشم لا بواط كتكليكات السيت هاكيا تعطى هو نيميرو دي ريفيرونس إلا كتفرج تراثينا البكالوريا ثاني خدمة كنيا كانت باش كاين هو تصاودي زيديا لا دات نيسونس ماسا قليل هذا عندي ختور داك دونك ساد لي فري دادميسيون. C'est copie lisible de certificat de naissance, la naissance de en français, les rapports confidentiels, les de relevé de notes, le diplôme au Québec. Donc, il y aura, pour l'instant, on attend parce que on a laissé ça. Est-ce que les capteurs de parce que le contenu de la demande de grec? Nathalie. Avec les diplômes de grec, c'est un cours de zadmaïl de Khalid Lara. براسك اللي كذا بروسيدي او بايمون تخلص كل ما زاد تخلي ساعه فورا حاشما ذاين نخملي ريفي د نوت نقلا نخملي زيكستيفيناسيون كلشي كلي كثر هذاك ديبو دي بياس روكيز دونك الحاجه ثم زواروش كوبي ليزيبل دو سيرتيفيكات دو نيسونس اش نخمت هذاك دناوي سيرتيفيكات دو نيسونس نيا زرايرك باغ اكزومبل قال لك نيسونس داك اون سوبوز بلي كدوينه Après, on a les rapports confidentiels. Les rapports confidentiels, donc rapport confidentiel 1. Donc, qu'est-ce qui est là? Qu'est-ce qui est là? Donc, on a des مزوار. زاد لا ليست كنا خدمه كنا دونك كنخدمها المجيد هذا مراد وقيلا هذا اسلام سليمان هكا كنت دونك راح نتخمض كنا باغ اكزومبل خدمه واقع باغ اون سوبوز بلي كد واقع هذا رابور كونفيدونسيال داك لنا باسكو واقع كتخدمها غادي تمبريمير تعمل لك برا تيتسكانير سكانا تيتسكانير واقعين دا رابور كونفيدونسيال دوزيام نيا واقع دي فوك تاع ريزيماج دي فوقت معليش المهم انا رنو ثاني باغ اكزومبل رابور وين ثاني كونفيدونسيال 2 راكي خماوت كنتو دي زيكزامبل تاع ثاكي انا هذا انا اتوحد تخمد لي زيماج كي نسز داخل كار جينيرال قاعد كدي زيكزامبل لا فريك شيني غير شادي سكانين كلشي
ما الصوت كانت تخمض هكا كي دايرين قال لي اني ليا كي دير ندي فافورابل. دونك فوالا مثلا ليكستري دي ليسونس يساوان دابا كاين ليكستري دي ليسونس داك لهنا وكاين رابور كونفيدونسيال. ابري غنوال ريليسي بيع شريف وين الباك. دونك اذا كتخدم رولفي دو نوت الباك باغ اكزومبل واكي داروا رولفي دو نوت داك هو الباك باغ اكزومبل واكي سكانيا اون فرونسيان التردد هذا الباك يكون فرونسيان وين ثانيه ديبلوم فرونسي سون فو. مي باغ اكزومبل رولفي دو داك اليونيفرسيتي ميم سي نسعى الكاش اون عرف معليش مثلا باغ اكزومبل قسم الهندسه الكهربائيه معليش المهم هذه اللي كان اون فرونسي لي رولفي دو نوت داك لك مثلا رولفي دو نوت دان اون عرب سوا اثني ترادوير اثني تخدم اون فرونسي لونيفرسيتي سوا هذا تعرفني ترادوير كشي كزر سو سوبوز بلي كدوا كاين لا رولفي دو نوت الباك. تعطل تخدي زيماجي لا قالنا من الدبلوم دو باك اون سوبوز بلي كدوا كاين الدبلوم دو باك نداك لنا اون سوبوز بلي كدوا كاين تعطل زيماجي واقيلا تيمقراني قيلة تيمقراني اش حيس هداك 800 700 معليش وقع التذاكر تاع دي ريكومونداسيون كان في كيفيرا باغ اكزومبل فوالا تيقول لك تاع ريكومونداسيون لا 1 لا 2 لا 3 وجميع العالم ندي هذاك الكونتوني داك لاسن باسكو خاطر داك الخير العباد اثات كاشي تاكويت دونك سي كونفيدونسيال شويه. المهم تاكي داك الشيخ تاكي داك الشيخ داك الشيخ توامرت تاكا تصادير الفيد نوت نداك لاك هذا باغ اكزومبل تورا يعني كون كانوا خدمين على لي زيماجين ياك انا باغ اكزومبل تورا نروح لذاكا نوال هذا نوال باغ اكزومبل اجيني الكتريكا كي تورا نروح هاد ناوي لي رولفي دو نوت ليسونس داكي بور لا ليسونس زرعه تورا ندير كم دوسيو وقيلا داكا خاطي ماشي داكي كدا دالا تورا دوسي ريكومونداسيون نو واقي نوفو دوسي باغ اكزومبل ليسونس ا سوبوزون كو دوبلي راكو ليسونس ا ليسونس 2 ليسونس 3 خاطي زاني ونيو ليسونس 1 ادميه تدناوية نديرو ليسونس دوزيام اني نديرو لا ليسونس تروازيام اني هذا كاع نخدم ديبلوم دو لا ليسونس هذا الدبلوم دو لا ليسونس نيع هذا الدبلوم ماستر ديبلوم دو لا ليسونس دوا كاع الدبلوم دو لا ليسونس كويس لا كاكي كلانا كاكيا دونك لي ريفي دو نوت كويس دونك ثرا واقي بور ليسونس داكي نصبر داك الشيء انا واحد الماستر وكذا الماستر ني داك لنا ماستر باش يساعد ساعه ماستر ان جورني ساعه ابري ماستر ان ادمي باسكو نعاك طرا اما كنعاود غاسي لاني ماستر 2
ابري الدبلوم هذا دبلوم دو ماستر غنروح كان تلقي كانت مزوره كاع اونطون كثيرون فيها يعني تفهم بدا قبل لك داروا الفيد نوتيش اوليو الكوالا كاع تخدم داروا الفيد نوتيش الباك اون فرونسيا ترادوير وكذا الدبلوم من الباك اون فرونسيا ويقير لي رابور كونفيدونسيال ليا ثلاثة يدسن وكيا شغل داوي داوي رابور كونفيدونسيال اللي عندنا ثاكنتور و ريكومونداسيون تاع واقيا باغ اكزومبل وكذا رابور كونفيدونسيال تا 6 ساعة كنت تيفيتا الا قرات فات الفيديو كاين مشطوحانين ناس الا قرات فات القران قرات فات مشطوحانين في لي فيديو كاع انسبريمي واقوم زوارو هادي هذا هو قلت هذا رابور كونفيدونسيال دونك في رابور ناستون نفك كلشي او تا بيساس نانو باغ اكزومبل تي سي اف انا حاب نرنو تي سي اف هذا تي سي اف نرنو باش نخدم في الرواقية تيست اكزاراك مسؤول على تيست دو لا لونغ تيست دو تيست فكري تي سي اف دونك تيست دو كونيسونس دو لا لونغ فرونسيز entre parenthèses TCF قلقت ولا داين سي بون تا تفيرمي داكا ناس كدا كينيا دي كونيكتي ناس كتكليك داكا هذا المهم داين سي بون تفيرميت ولا داكا انا والر دا دونك تيكونيكتي تعاود تكونيكتي تنظم دونك 1991 مسا نصوب داك الشاتور هاتني هذاك رحنا وكذا لي كثور هذا ينسي بون كثور هذاك يقول هذا نخلص 42 دولار كنديان ايكيفالون ا 28 اورو دونك ترى باش كتخلص تسكليكي ثير هذاك بروسيدي او بايمون هذاك تسكليكي بروسيدي او بايمون ابري هذا يخلص وينك ساعه كنيا لا كارت ندا كلاس فيزا كارد نا ماستر كارد هكا نورمالمون وهيك تخليسنا كنيا عاد منا في بريمابي اون فوا تخلص تروح تلقى فيها ايطا دو بايمون كاع ديكس اون اتون كاع هذه يوغال اون تريتمون ذاك ديكس افونير كاع يوغال ا ليتود ابري تفكر لا ديسيزيون داك كش كان لا فيديو البكالوريا لا فاني لا فيديو فين تفهمها كاين نمشي تساوي لا دميسيون البكالوريا تفهم امشي داوض لا ديسيزيون داك سواء تخدم ريفوزينا كاين اون ادميسيون كونديسيونال نا جينيرالمون ادميسيون كونديسيونال راك تفكر هكا يعطيكم الصحه المهم جيسبر بيان بلي تفهم ذاكينيا دونك الديلي دو تريتمون سا ديبون ديبارتمون رواية لازم راك في 10 جور لازم راك في 20 جور لازم راك في شهر دونك اشتاقيك فوس نسن فاش تراجعت كان ان شاء الله هذاك درن يعطيكم الصحه ثورة انا دير لي طاب نظن اذا شوت امك انا نخدم الكاك انا كندوموندي سي ا كيو سيرتيفيكات داكسبتاسيون كيباك ميرسي بوكو تشاو